أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وارحمني وعافني. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين
والمسلمات